سلام الحبانات ديالي البنات، بما ان حنا في الصيف راه كنبغيو نلبسوا الصنيديلات ويبانوا رجيلاتنا زويونين ونقيقين. واليوم جبت لكم الوصفة اللي غتهنيكم من الكحوليه ديال الرجلين ولا les traces ديال الصنداله، بمكون واحد فقط اساسي في الوصفة كيخلي رجيلاتك رائعين وبيوضين ورقيقين. الوصفة البنات راه اقتصادية، المكونات ديالها كلها متواجدة في البيت ديالنا، يعني ما فيهاش خسران الدراهم بزاف، وكتعطي نتيجة من اول استعمال. غادي تشوفوا الفرق البنات قبل وبعد قدام عينيكم، وغنطبق الوصفة قدام عينيكم. الا كنتم مهتمين بالوصفة تفرجوا في la vidéo كامل، وما تنسوش like la vidéo، الاشتراك في القناة. الوصفة البنات فيها الصابون المغربي هو المكون الاساسي، الصابون المغربي او الصابون البلدي. كلنا كنعرفوا الصابون البلدي البنات علاش قادر، فراه كيحيد الكحوليه وكيحيد الوسخ من الجدر. غادي ندير غير معلقه كبيرة ديال الصابون البلدي، ومعلقة كبيرة ديال النشا، ومعلقة صغيرة ديال العكر الفاسي اللي هو دم الغزال. ممكن تعوضوها البنات غير بالبابريكا اللي هي التحميره. وغادي نزيد هذا هو المكون الاساسي في الوصفة اللي هو البنات معجون الاسنان، اي نوع عندك، سواء سينيال او ديال الفاخر او اي نوع عندك مبيض اسنان استعمليه. اذا ما عندكش مبيض الاسنان ديري الحامض او الخل. وغادي نزيد البنات الخل هنايا، خل المائدة اللي كنستعملو في les salades. وغنخلط هاد المكونات كلها حتى كتجانس، كتجي بحال هكا البنات، كتخلط مع بعضياتها كتولي بحال هاد اللون هذا. هاد الوصفة البنات راه معجزه، راه كتنقي الرجلين، كتحيد الوسخ ديال الرجلين. هنا البنات كنوريكم، شوفوا قبل، غادي نطبق الوصفة معكم. شوفوا قبل، شوفوا هنايا عندي الكحوليه، les traces ديال الصنداله، عندي التشققات القدمين مع كثرة الوقوف في الكوزينة مع الخدمة. راه ضروري كيكونوا الرجيلات يعني واكلين الدق. هنايا راه الكحوليه فوق الرجل، فوق سميتها رجليه، راها شبعانه كحوليه و les traces ديال الصنداله. والصباع كذلك البنات راه كيكونوا مشوطين بالشمس. هاد الوصفة هادي راه دقه بطلة، يعني ما كتخليش الكحوليه، ما كتخليش les traces ديال الصنداله. النتيجة راه من اول استعمال. كناخذوا داك الماسك ديالنا البنات كنطبقوه على رجلينا كاملة، كنطبق الماسك على رجلي كاملة، وكندير سلوفان البنات ولا شي بلاستيك، كنغطي رجليا بالبلاستيك كاملة وكنشقى بها البنات. كتشقاو بها ولا كتحركوا بها، يعني ضروري البنات كديروا بانطوفات وكتبقاو تشقاو بها المدة الاطول مده ممكنة. انا خليتها مده شي ساعة البنات، ومن بعد كتحكي القديمات مزيان، كتحكي قديماتك مزيان، راه كتطلع الوسخ ديال الدنيا والدين. شوفوا ما شاء الله النتيجة من اول استعمال، نتيجة رائعة من اول استعمال البنات. شوفوا ما شاء الله كتخلي رجيلات رطيطبين وموردين. الكحوليه اللي كتكون فوق الرجل راه ما كتبقاش نهائيا، كيبقاو الرجيلات حمرين من التحت، كيكونوا رطيطبين بزاف البنات. وهذه راه غير النتيجة ديال اول استعمال، يعني ضروري ديروها كل مرة في السيمانة، 2 مرات في السيمانة على الاقل، باش تحصلوا على رجيلات رطيطبين وقديمات رطيطبين. ما تنساوش البنات الى عجبكم la vidéo تشتركوا في القناة، ديروا like la vidéo باش يوصلكم الجديد ديال الوصفات ديالنا.